السلام عليكم، hi ladies، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غايه، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله صحتكم تكون لاباس. اليوم جيت نطلع عليكم فيديو خفيفة ظريفة باش نباركوا لصحاب ال BEM، نقول لهم مبروك عليكم عقبال البكالوريا ان شاء الله ومزيد من النجاحات. ربي يدوم افراحكم وافراح والديكم ان شاء الله. الامهات نقول لكم هاوا تعبتوا مع ولادكم وراكم تشوفوا في النجاح تاعهم، تاني نتوما نقول لكم مبروك عليكم. وبالنسبة للناس اللي ما حالفهمش الحظ، معليش عادي، العام الجاي ان شاء الله تعاودوه وتجيبوه بمعدلات مليحة. ونقول للامهات والاباء ما تضغطوش على ولادكم، ما تقارنوهمش، ما تقارنوش النتائج تاعهم مع غيرهم، لانه هذا الشيء يسبب اثار نفسية صعيبة على الابناء تاعكم. اليوم بغيت نهضر لكم برك على اسعار الذهب. اسعار الذهب شهدت انخفاض البارح واليوم، الحمد لله بدينا نشوفوا تراجع في الاسعار. كما شفتوا الاسعار بدات تنخفض بين البارح واليوم، الحمد لله شفنا تراجع مليح في الاسعار. بالنسبة للذهب المحلي اللي وصل حتى 2,400,000 قريب، راه رجع راه يبدا من 1,980,000. بالنسبة للذهب الايطالي اللي وصل حتى 2,500,000، 2,520,000، 2,550,000، دروك رانا نشوفوا بلي راه يبدا السعر تاعو من 2,190,000. donc ça va par rapport الاشهر اللي فاتوا ولا شهرين ثلاثة اللي فاتت، كاين تراجع، ولو مش سقوط حر كما راهم يقولوا بعض، كما راني نشوف بعض الناس يقول لك سقوط حر. ماهوش سقوط حر، سقوط حر كي يرجع للثمن القديم تاعو، كي يرجع مليون، كي يرجع 1,200,000. بصح هذا هو نقولوا انخفاض طفيف ولا تصحيح الاسعار. وان شاء الله كاع الناس يغتنموا هذه الفرصة، واللي عندها هكا مبلغ وكانت ناوية دير حاجة ذهب ان شاء الله تجيب الحاجة اللي كانت متمنيتها. وهذه هي la vidéo، رافقتها لكم بجولة صغيرة عند سيغي. عنده ما شاء الله des pépites، كاين par exemple هاد les chaînes كريفشان، عنده هاد les bagues الخفاف اللي جايين صغار هكا، يجو comme des cadeaux هكا، خاصة اللي بناتهم فوتوا ال BEM وال bac. شوفوا شحال شابين. نقول لكم اللي عندها القدرة تشري لبنتها cadeau يقعد لها هكا souvenir، دائما كي تتفكر ال BEM وال bac تاعها تقول هذه شراتها لي ماما، هذه شراتها لي بابا في ال BEM في ال bac. donc هذا souvenir شباب. اللي ما عندهاش القدرة تلم، تلم كيما نقولوا حنا الدراهم تاع الباروك تاع اللي جابوهم لبنتها وتزيدها عليهم هكا ودير لها حاجة اللي تقعد خير ما يروحوا غير في الشكيل. شوفوا عنده دخله صغيرة دخله كبيرة، عنده تاني هاد les gourmettes، عنده هادو les gourmettes bibelots هبلوني، هادو vraiment la classe directe، شابين بزاف. شوفوا عنده les Cartier، les gourmettes تاع لويز. شوفوا هادو les bagues الصغار، شوفوا ال clou شحال شابه، تيفاني، l'essentiel. صوالح ما شاء الله ما شاء الله، زعما تاع دايما une bague هكا تاع دايما، و le prix تاعهم abordable، ماهوش غاليين. من قوة اللي عجبوني les bibelots قعدت نوري لكم فيهم. شوفوا كشابين فيهم les couleurs جايين هكا cute. هنا تاني كاين les gourmettes كريفشه l'américaine، هنا عندنا les bagues الكبار. voilà، ودروك ما عليا غير نقول لكم الا عجبتكم الفيديو خلوا لي j'aime، ديروا لي اشتراك، ونتلاقاو في الفيديو الجاية. بسلامه.